السلام عليكم تلاميذ ديال الباك. اليوم ان شاء الله غادي نكونوا في الدرس ديال القذيفه. غنحاولوا في هذا الدرس ان شاء الله نحاول ندير الدرس في فورم ديال واحد الملخص و ميم طون فيه بزاف ولا فيه اغلبيه ديال لي كيسيون اللي كيطرحوا في هاد التمارين ديال القذيفه. صافي ان شاء الله بحول الله. دونك نبداو الدرس ديالنا القذيفه اولا شيت بارابوليك. دونك أول حاجة بدنا نبداو فيها إن شاء الله أولا ضرب القوى. ضرب القوى يعني شنو هما القوى اللي ممكن يكونوا مطبقين في هذه الحالة ديال القذيفة ديالنا بصفة عامة. دونك القوة الوحيدة اللي ممكن تلقاها في التمارين هادو هما القوة ديال الوزن بي، وزن الجسم اس. صافي. وهاد بي ملي كنكونو كنصيبو التمارين ديالنا كنعوضوها بهاد العلاقة ديالها اللي هي بي تساوي ام فوا جي، و جي هي اللي بها في المتجه. بالنسبة للوحدات ملي نكونو باغيين نحسبو الشدة دونك عندنا بي تساوي ام فوا جي. الوحدات بي كتكون بالنيوتن، أي قوة ما بغات تكون كتحسبها في الدار تكون بالنيوتن. ام كتكون بالكيلوغرام اللي هي الوزن اللي هي الكتلة بليطو محولية، و ام هي الوزن ديالنا، بي هي الوزن، ام هي الكتلة، و جي شدة المجال الثقالي كتكون بالنيوتن بار كيلوغرام، أو الوحدة الجديدة ديالها دابا اللي هي المتر في السكوند موان. صافي. دونك القوة الوحيدة اللي ممكن تكون مطبقة هي القوة ديال الوزن ديالها. صافي. الشكل ديالنا بصفة عامة، الشكل ديال القذيفة بصفة عامة نخدمو بالشكل العام، والشكل العام هو اللي يكون فيه مجموعة الحالات الخاصة. دونك الشكل العام نفضلو أن هنا منحنيين إيكغيك و إكس. الشكل العام هو أن النقطة إما تنقز ليا من واحد البلاصة اللي هي ماشي الصفر حتى شي بلاصة. دونك هنايا أصل المعلومة اللي هو زيرو زيرو، حنا غادي ننقزو من النقطة إم كتبعد على أصل المعلم واحد المسافة اللي هي دي، واحد المسافة اللي هي دي واللي هي كتمثل ليا إكس زيرو، وكتبعد بواحد المسافة عطيني على الارتفاع ديالنا اللي هو إيكغيك، المسافة هي أش، والإسقاط ديالها هو إيكغيك زيرو. هاد النقطة هادي تقوم ليا بواحد التراجكتوار، يعني واحد المسار شجل، يعني غنمشي ليا من ديك البلاصة وتطلع توصل حتى لواحد القمة وتبغي تهبط وتطيح في الأرض. صافي. دونك بالنسبة لينا النقاط المهمة عندنا هنايا هي هادي بعدا القمة اس، وعندي هنا نسميوها في البلاصة اللي غادي تطيح أولا نقطة خصبيطة. طبعا انت ملي كتكون كدير قذيفة بحال أي لاعب كرة القدم تشوفو في المباريات، أي لاعب كيخصو يهز الكرة ويضرب الكرة. علاش يهز الكرة ويضرب الكرة؟ باش كيعطيها واحد لافورس باش تمشي وتطير في السما. يعني داك لافورس في فورم ديال واحد الفيتاس إنيسيال هو كيعطيها لها، يعني واحد السرعة بدئية كيعطيها للاعب ديك الكرة، دونك اللي هي في زيرو. و في زيرو عندها عرفتي حتى هي الإسقاط ديالها على إكس والإسقاط ديالها على إيكغيك. دونك على إكس غتكون هي في زيرو إكس، وعلى إيكغيك غتكون هي في زيرو تو إيكغيك. وعندي واحد المتجهة عندي واحد الزاوية بلوتو كتكون متجهة السرعة على محور إكس كنسميوها ألفا. دونك إلا بغيتي نتا القطعة المكونة للإسقاطات هي في زيرو إكس و في زيرو إيكغيك. صافي. دونك هنايا أول حاجة بدا خصك تعرفها في أي تمرين قذيفة، خصك تبدا تحدد ليا أهم النقط عند اللحظة تي كتساوي زيرو. دونك عند اللحظة تي تساوي زيرو. أول نقطة عندي مهمة هي الإم، ملي كندير لها بروجيكسيون إسقاط على إكس. دونك عند تي كتساوي زيرو عندي إكس زيرو تساوي شحال لأين مسافة دي، و إيكغيك زيرو كتساوي لأين مسافة الارتفاع الأولي اللي هو أش. دونك هذه أول حاجة تكون كتعرف تلقاها اللي هي نقطة الانطلاق. ثاني حاجة تكون عارف كيفاش دير الإسقاطات ديال السرعة البدئية. دونك في هذه الحالة ديالنا ديال هذا المثال عندي في زيرو عندها جوج إسقاطات، في زيرو إكس و في زيرو
إيكغاي. دونك في 0 إكس هي الإسقاط ديال في 0 على إكس. إسقاط في 0 على إكس يجيني هاد القطعة هادي. هاد القطعة شنو هي بالنسبة لألفا؟ هي اللي حداها. وأي قطعة كتكون حدا شي زاوية كتكنا كوس. دونك معناتها هذا بلي في 0 إكس غتكون هي كوس ديال ألفا. ونضربوها فيهاش في الوتر. لأن الكوس بصفة عامة كوس ديال زاوية هو المحاذي بالنسبة لألفا. شكون يحداها؟ حداها في 0 إكس على من الوتر. الوتر شنو هو؟ هو في 0. هذا معناتو بلي في 0 إكس هي في 0 في كوس ألفا. دونك هي في 0 في كوس ألفا. بما أن في 0 إكس عندها نفس الاتجاه ديال إكس غتكون عندنا هي بلوس. نفس القضية في 0 ندير إسقاط على إيكغاي. وبغيتي تلقى الإسقاط تلقاه عادي. بغيتي تخدم شوية الماط راه مادام فوقانية كوس الأخرى راه ولا بد سين ديال ألفا في 0. خصك تنتبه ليا على الإشارة. نفس القضية درتي الإسقاط هنا في 0 إيكغاي كتشوف في 0 إيكغاي طالعة وإيكغاي طالعة. إذا درتي هنا عندي بلوس. ثالث أهم إسقاط خصكم تعرفوا ديرو هو الجي. علاش الجي؟ حيت حنا قلنا القوة الوحيدة اللي حنا كنطبقو هي بي وزن الجسم واللي كتعتمد بيا على الجي. والجي ديما كتكون شاقولية نحو الأسفل. واضحة؟ دونك الإسقاط ديال الجي على إكس بما أنها عمودية على إكس دونك الإسقاط ديالها على إكس يكون كيساوي 0 لأنها عمودية. واضحة؟ الجي عمودية على إكس. وبالنسبة للإسقاط ديالها على إيكغاي غتكون نفسها اللي هي بالبلوس أو لا بالموان. حنا عندنا الجي هابطة وإيكغيك طالعة دونك غتكون عندي بموان الجي. علاش؟ لأن الجي يوازي إيكغيك. غير هو عكس المنحة داكشي اش كنديرو موان الجي. صافي. دونك هادو هما أهم الإسقاطات اللي خصني نكون كنعرف نديرها قبل حتى ما نبدا نشوف كاع الأسئلة ديال التمارين شنو هما ولا الأسئلة ديال الدرس شنو. صافي. دونك ندوزو لثاني حاجة. ثاني حاجة عندنا هي المعادلة الزمنية للحركة بصفة عامة. ثانيا المعادلة الزمنية للحركة. المعادلة الزمنية للحركة بالنسبة لكل منحنى. هنا عند الحركة وفق منحنيين يعني كتكون حركة مستوية. واضحة؟ لأن عندي منحنى أو إكس ومنحنى أو إيكغاي. دونك عندي جوج منحنيات إذا راه حركة مستوية. إذا غيكون عندي جوج معادلات اللي هما إكس دو بي و إيكغاي دو بي. دونك جوج معادلات إذا كل واحدة خصني نلقاها بوحدها. دونك أول حاجة بعدا كيف ما كتعرفوا بالنسبة للقانون الإضافية بالنسبة للقانون الثاني لنيوتن أي سؤال فيه كلمة معادلة فهو كيخرج بقانون إضافيات حيت درس الكهرباء. دونك إذا أي سؤال مرتبط بكلمة معادلة عرف بلي راه ممكن نخرجو باستعمال القانون الثاني لنيوتن. بما أننا حنا كنقلبو على المعادلة الزمنية للحركة دونك غنطبقو القانون الثاني لنيوتن. القانون الثاني لنيوتن اش كيقول لك؟ كيقول لك سيغما ديال لي فورس اكستيريور كتساوي لك ام اش جي. صافي. هادشي شفناه في المراجعة ديال قوانين نيوتن كيفاش دارت القانون التفاحة هذا القانون هذا. دونك سيغما ديال لي فورس اكستيريور كتساوي لنا ام اش جي. لي فورس اكستيريور يعني القوى المطبقة أثناء الحركة أصلا عندي قوة واحدة. شفناها في الأول القوة الواحدة المطبقة هي بي. دونك بي تساوي ام فوا جي. وانا عارف بلي بي هي ام فوا جي كتساوي لنا ام ا جي. ام مع ام مشات تبقى لك بلي ا جي تساوي جي. دونك ا جي تساوي جي. اذا الاحداثيات ديال ا كاملين هما الاحداثيات ديال جي. اذا عندي ا جي عندها جوج احداثيات ا اكس و ا ايكغيك. صافي. طبعا ممكن نزيد الاحداثيات ديال ا زد. غير نتايا باش تجي تعمر الازاد كتقولنا بلي الحركة مستوية. شنو معنات مستوية؟ قلنا معناتها على منحنيين. على منحنيين و إكس و إيكغيك. إذا الجسم لا يتحرك على أو زد. مادام ما عنديش أصلا حركة على أو زد هذا كيعني بلي أ زد كتساوي زيرو. حتى في زيرو لقاوها كتساوي زيرو و زاد براسها لقاوها كتساوي شي كونستونط. واضحة؟ أو المهم ميكونش ارتفاع معين أو لا زيرو.
المهم ان الحركه على المنحنى زد ما كايناش، لان حنا في الديبار خصنا نتحركوا على زد على اكس ولا اي. واضحه؟ دونك هنا ها زيرو، غتبقى لنا ا اكس هي جي دو اكس، واللي حنا سبقنا لقيناها قلنا هي زيرو. وعندك ا يكغيك هي جي دو يكغيك، واللي حنا سبقنا لقيناها هي ناقص جي، هي المتجهه ا جي عندها جوج اسقاطات اللي هما باختصار عندي ا جي عندها جوج اسقاطات اللي هما ا اكس كتساوي زيرو و ا يكغيك كتساوي ناقص جي. صافي. وهنا خصك تبدا تقلبنا على المعادلات الزمنيه للحركه، كتشد ا اكس بوحدها وتبقى غادي كتقلب حتى تلقى اكس، وتشد ا يكغيك بوحدها وتبقى غادي كتقلب حتى تلقى لنا يكغيك. اولا ممكن تخدم بهم بجوج، ا اكس يكغيك او ميم طون، في اكس يكغيك او ميم طون، و اكس يكغيك تلقاهم حتى هما او ميم طون. دونك نبداو حنا الطريقه ديالنا اللي هي نقلبو على ا اكس بوحدها. دونك لدينا ا اكس تساوي زيرو. صافي. هنا خصنا نعرفو واحد القضيه، هي انه حنا كنخدمو الداله الاصليه. شنو معنى الداله الاصليه؟ معناتها عندنا جوج ديال الاختيارات، الداله والاصليه ديالها. الا كانت الداله عباره عن زيرو الاصليه ديالها كتكون ان كونستونت، وإلا كانت عندي الدالة عبارة عن كونستونت الأصلية ديالها كتكون هي الكونستونت اللي أنت عندك فوا تي، وإلا كانت الدالة عبارة عن كونستونت فوا تي دونك الأصلية ديالها هي واحد على جوج فوا أ فوا تي وكاع. صافي. هنا عندي هنا إكس كتساوي شحال؟ زيرو. دونك إلا كانت إكس كتساوي زيرو إذا الأصلية ديالها شنو هي؟ هي كونستونت. دونك نقولو بلي هنا لدينا أ تساوي زيرو، وعندي إكس كتساوي دي دو في اكس دي دو تي. هذا كيعني بلي في دو اكس هي الاصليه ديال ا اكس. دونك في اكس الحمد لله. دونك عندي في اكس هي الاصليه ديال ا اكس، في اكس هي زيرو، في اكس هي زيرو. دونك الاصليه ديالها هي كونستونت اللي هي غتكون سيبوزون فرضنا مثلا هي ا، دونك هي ا. واضحه. شنو كتساوي لنا هاد ا؟ غنمشي عند واحد تي كتساوي زيرو، عند تي كتساوي زيرو عندي في اكس ديال زيرو كتساوي لنا ا، واللي هي كتساوي لنا في زيرو اكس، واللي انت سبق ذلك لقيتيها قبياسي ما كحددهم ليا هما الوالد. دونك كتكون عندك في هذه الحاله في دو اكس كتساوي لك في اكس زيرو اللي هي في زيرو في الكوس ديال الفا. صافي. عاوتاني من بعد ما لقيتي في اكس غدوز لنا لين الاكس. انت عارف بلي في اكس تساوي دي دو اكس على دي دو تي. هذا معناته بلي اكس هي الاصليه ديال في اكس. دونك اكس هي الاصليه ديال في اكس، و في اكس عندي شنو فيها؟ فيها في زيرو في كوز ديال الفا. في اكس هي الاصليه، بلوتو اكس هي الاصليه ديال في اكس اللي هي الاصليه ديال من؟ ديال في زيرو في كوز الفا. و في زيرو كونستونت و كوز الفا كونستونت. اذا حنا وليت خدامين بالاصليه ديال الكونستونت. شنو هي الاصليه الكونستونت؟ هي الكونستونت في حد ذاتها كنضربها فاش؟ في التي. مفهوم؟ دونك كتولي عندي اكس كتساوي لنا هي الاصليه ديال كونستونت اللي هي قلنا كونستونت في كوز ديال الفا فوا تي. ولكن ما كتحبش تخدم عليها، لان انت ديما خصك فين الداله الاصليه في الماط فين ما تلقاش داله الاصليه شنو كتزيد في التالي؟ بلوس اون كونستونت. واضحه؟ ديك بلوس اون كونستونت كان الاستاذ متساهل وكتقول لنا بلي بلوس اكس زيرو نيشان. ما كانش الاستاذ متساهل ممكن نزيد ا وعاد تقلبناه لاكس زيرو. دونك حنا سيبوزون بلي غنزيدو اون كونستونت هي اكس زيرو، دونك بلوس اكس زيرو. اكس زيرو انت راك حددتيها من الديبار، قلت لكم انا من الديبار بلي اكس زيرو هي دي، اكس زيرو هي اش، خرجنا من الشكل. دونك وعندك في زيرو عندها في زيرو اكس اللي هي في زيرو في كوس الفا، و في زيرو ايكغيك اللي هي في زيرو في سينوس ديال الفا. دونك تاع الاصليه ديال في قلنا ديال في دو اكس هي في زيرو في كوس الفا فوا تي بلس واحد لا كونستونت. هذيك لا كونستونت هي المتغير في اللحظه تي كتساوي زيرو، والمتغير عندي في هذه الحاله هو اكس. دونك كتكون عندي بلس اكس زيرو، والاكس زيرو انا باقيها من الديبار اللي هي دي. دونك كتولي عندي اكس تساوي او باختصار اكس دو تي تساوي في زيرو في الكوس ديال الفا فوا تي بلس دي. وانت خرجتي المعادله الاولى اللي هي اكس دو تي. بقات لنا المعادله الثانيه اللي هي إيكغيك دو تي.
إيكغيك ديال تي نفس البلان، نفس القضية. بديتي هنا بإكس زيرو غتولي تبدا نفس القضية، غير نتا تبدا بالإيكغيك. غتولي لنا نفس القضية غير تبدا بالإيكغيك. يعني غتبدا لنا بالأ إيكغيك. أ إيكغيك شنو كتساوي؟ على حسب داكشي اللي لقيت نتا بالإحداثيات ديال أ. أ إيكغيك كتساوي ناقص جي، صافي. ونتا عارف بلي أ إيكغيك هي دي دو في إيكغيك على دي دو تي. إذا في إيكغيك هي الأصلية ديال إيكغيك اللي هي ناقص جي. الأصلية ديال ناقص جي شنو هي؟ ناقص جي أنا عندي هادشي ديال كونستونت، دونك الأصلية ديالها هي كونستونت فوا تي اللي هي ناقص جي فوا تي. ولكن ديما قلنا كتزيد واحد لا كونستونت اللي حنا غنفضلو أننا نزيدوها، هي كونستونت زيرو، هي جي بلس في زيرو ديال إيكغيك. وفي زيرو ديال إيكغيك أنا سبق لي لقيتها، وكتولي عندي في إيكغيك تساوي ناقص جي فوا تي بلس في زيرو سينوس ديال ألفا. دونك هنا تكون لقيتي في دو إيكغيك. مادام لقيتي في دو إيكغيك قضية سهلت، لأن أنت عارف بلي في دو إيكغيك هي دي دو إيكغيك مع دي دو تي. هذا معناتو بلي إيكغيك هي الأصلية ديال في دو إيكغيك، وفي دو إيكغيك عندي هي هادشي. دونك بحال نقولو هي الأصلية ديال ناقص جي فوا تي زائد في زيرو في سينوس ديال ألفا. واضحة؟ بالنسبة للأصلية ديال ناقص جي فوا تي بحال نقولو الأصلية ديال كونستونت فوا تي اللي هي واحد على جوج في كونستونت فوا تي أس اثنان، هي جي ناقص واحد على جوج في جي فوا تي أس اثنان زائد في زيرو في سينوس ديال ألفا. في زيرو راه كونستونت والسينوس ديال ألفا راه كونستونت، دونك الأصلية ديال كونستونت شنو هي؟ هي كونستونت فوا تي، وكتبقى هي في زيرو في سينوس ديال ألفا فوا تي، صافي. وديما ملي كنساليو ديال الأصلية خصك تزيد واحد لا كونستونت. ديك الكونستونت اللي غتزيد هي المتغير ديالك حداه زيرو. شنو كندرسو هنايا؟ إيكغيك، وكنجيو نزيد بليس إيكغيك زيرو. واضحة؟ وأنا عارف من الديبار ملي جيت كنحدد الإحداثيات ديال نقطة الانطلاق إيكغيك ديال زيرو هي أش، دونك كتولي عندي إيكغيك تساوي ناقص واحد على جوج فوا جي فوا تي أس اثنان زائد في زيرو في سينوس ديال ألفا فوا تي زائد أش. وهنا لقيتي المعادلة الثانية ديالك، صافي. دونك دابا بقات لنا مادام سالينا المعادلة الزمنية، دونك المعادلة الزمنية اللي قلنا إكس دو تي و إي دو تي غالبا كيكون السؤال المطروح من بعدهم هو معادلة المسار. دونك أنا عارف بلي إكس دو تي لقيتها قبيلتي هي في زيرو كوس ألفا فوا تي بلس دي، وعندي إيكغيك دو تي لقيتها عاوتاني هي ناقص واحد على جوج في جي فوا تي أس اثنان زائد في زيرو سينوس ديال ألفا فوا تي بلس أش، صافي. دونك هادو هما المعادلتين الزمنيتين للحركة. واضحة؟ من موراها يقدر يسولك على معادلة المسار. دونك معادلة ثالث حاجة عندي معادلة المسار. معادلة المسار بعد التمارين كيوكسو معادلة المسار إيكغيك بدلالة إكس. دونك بعد التمارين كيقول يعطي معادلة المسار ويسكت. معادلة المسار شنو كنقصدو بها؟ كنقصدو بها أنك خاصك تلقى ليا داك الارتفاع بدلالة المسافة. يعني هنا مثلا عندي إيكغيك هنا عندي إكس، تكون هي إيكغيك بدلالة إكس، حيت إيكغيك هو الارتفاع. فهم؟ دونك هو الارتفاع. معادلة المسار هي الارتفاع بدلالة المسافة. إذا فرضنا عاوتاني كان عندي هنا زاد وهنايا إيكغيك، تكون هي زاد بدلالة إيكغيك، زاد إكس تكون زاد بدلالة إكس، وأنت غادي. إذا تكون عندي في هذه الحالة ديالي تكون عندي هي زاد هي إيكغيك بدلالة إكس. وديما اش كنقولو الارتفاع بدلالة المسافة، إذا المسافة كتكون فيها يلاه تي بالأس واحد، الارتفاع غالبا كتكون فيه تي بالأس اثنان. دونك كي دير تخرج ليا تي من إيكغيك كتجي صعيبة، ولكن باش تخرج ليا تي من الإكس فوزابل عادية. لأن أنت عندك دونك أول حاجة تحديد تعبير تي بدلالة إكس. دونك أنا عندي إكس تساوي في زيرو في كوس ألفا فوا تي زائد دي. هذا معناته بلي في زيرو في كوس ألفا فوا تي كتساوي لنا إكس ناقص دي. إذا إلا بغيت أنايا تي غنقول تي تساوي إكس ناقص دي ونقسمها على في زيرو في كوس ديال ألفا، وأنا خرجت التعبير ديال تي. ثاني حاجة غادي ندير نعوض تي داخل الدالة إيكغيك دو تي.
دونك انا عندي الداله اي دو تي شنو هي؟ الداله اي دو تي ديالي شنو هي؟ دونك انا عندي اي دو تي تساوي ناقص واحد على جوج في جي فوا تي أس 2 زائد في زيرو في سينوس ديال الفا فوا تي زائد اش. نعوض هنا تي فين ما لقيتها بالاكس، دونك كتولي عندي هي ناقص واحد على جوج في جي فوا تي أس 2. تي شنو هي؟ هي اكس ناقص دي على في زيرو فوز ديال الفا الكل أس 2 زائد في زيرو في سينوس ديال الفا فوا تي اللي هي ثاني اكس ناقص دي على في زيرو في الكوز ديال الفا الكل زائد اش. صافي. هنا ما بقاش مكتوبه اي دو تي وانما مكتوبه اي دو اكس، حيت ما بقات هنا نهائيا شي تي باش نخلي تي، دونك واضحه تبقى لنا غير الاكس. موراها غادي نقولو اي دو اكس تساوي ممكن تنصب بتنصب هي ناقص واحد على جوج في الجي اكس ناقص دي كل أس 2 على في زيرو أس 2 في الكوس ديال الفا أس 2. في زيرو مع في زيرو تختزل بها السينوس على الكوس هي الطونجون، دونك زائد الطونجون ديال الفا فوا إكس ناقص دي زائد اش. وانت خرجتي معادلة المسار ديالك. صافي. هنا يقدر يسولك ما طبيعة المسار، تقول له مسار شلجمي. علاش؟ لأن هذه المعادلة أولا الدالة ديال الشلجم اللي هي اف دو اكس تساوي لنا ا اكس وكار زائد بي اكس زائد سي. دونك إذا المسار عبارة عن شلجم. صافي. علاش؟ لأنه على الشكل هذا اف دو اكس تساوي ا اكس وكاري زائد بي اكس زائد سي. هذا غير باش تعرف نتا علاش بالضبط أنه الجواب السابق هذا هو. إذا المسار عبارة عن شلجم وسليم. واضحة؟ دونك بقات لنا آخر حاجة هي نقاط مهمة داخل القذيفة. دونك النقاط المهمة عندي هنايا وياك كنت كنزرب، دونك خليولي شي تعليق ولا شي حاجة باش نعرف واش راني كنزرب في الشرح أو لا راني كندرك السبورة باغ اكزومبل ولا شي حاجة بحال هكا. واضحة؟